هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم حبيباتي صديقاتي؟ جيت اليوم وياكم بفيديو تحفيزي جديد. فيديونا اليوم حبيت اشارككم غدانا وثواب روح والدي همينة، فحبيت اشارككم بيه. مثل ما تعرفون هاي الايام مباركة والثوابات بيها احق ان شاء الله. وهاي هنا عندي هاي السمك، هاي نوعية جبنة وهاي نوعية ثانية، وهسه راح اصدفه واغسله وارجع لكم. بعد ما صدفت السمك وغسلته خليت البهارات والليمون دوزي والملح، وهسه راح اروح واقلي، واكيد انتو وياي خطوة بخطوة. وهنا مقمورة مبلشة بالخبز بين ما اني اسوي الغداء. اول قطعة بالطاوة، طبعا راح اقلي كله وانتم وياي خطوة بخطوة ان شاء الله. حبيت اني اشارككم. وهنا سويت هذا التمن. وهنا سويت مرقة فاصوليا او يابسة. كملنا الغدا حبايبي، وإن شاء الله ثواب واصل لروح والدي ولا أرواح أمواتنا وأمواتكم جميعا يا رب. من هنا أنهي فيديو اليوم وياكم، وانتظروني فيديوهات جديدة إن شاء الله. سهمنا وسهمكم ألف عافية، في أمان الله.